أنا في المديح بسمع سارة بنت الكرام، لها مني ألف سلام. دي رقيقة في المظهر وأصيلة في الجوهر، لو فيها رح أشعر ما يكفي بحر كلام. وأنا في المديح بسمع ثنائي أبو فيوض، اسمع لهم وأكيد في التو راح تخشع. دي لما تنشد مروة أو هاجر بصوتها تجود، فور العيون تدمع وأنا في المديح بسمع. الزينبية دي صوت جبار، يسعدني سماعه ليل ونهار في مدح سيدنا النبي والآل. الزينبية مليها مثال وأنا في المديح بسمع. محمود يا ابن هلال، يا مضرب الأمثال، في مساعدة الأشبال روح الإثار دية بتزينك بجلال. ولو مطلبك تخشع يلا معايا نسمع، من يقرأ القرآن بالقلب مش بلسان. بينا يا صاحب نرقق قلوبنا بصوت إسلام. دي نماذج مداحين منهم كتير بساتين، فرجائي من الليمين العذر لو ما كتبت من يهو من البساتين. هو الريحان بيدل على ايه غير الرياحين؟ انا ابويا علمني منساش في يوم الاصل، واصل اللي وصلني للناس دي بنيله قصر. سوره جدار قلبي وانواره ملهاش حصر، عن مصطفى قصدي ده حبيبي لاخر العمر. يا حبايبي يا شايفين المدحين اتنين، لسالكو عندي جزء جاي بعد عيد الاضحى، هيكون مخصص بس لملائكة الرحمه.